السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم طلبة سنة 5 ابتدائي، يا رب كلكم تكونوا بخير. النهاردة إن شاء الله هنبدأ مع بعض أول درس في المنهج بتاعنا في الترم التاني. هناخد النهاردة lesson 1 في يونت 7. طبعا زي ما انتوا عارفين الترم بتاعنا السنة دي هيتكون من 6 وحدات. هنبدأ إن شاء الله من يونت 7، وبإذن الله هنكون معاكم على مدار الترم، وهننزل لكم مواعيد كمان للدروس هتنزل كل قد إيه. يلا بينا نبدأ كده مع بعض ونشوف lesson 1. lesson 1 بيتكلم عن ايه، او اليونت بتاعتنا بتتكلم عن ايه؟ اليونت بتتكلم عن homes in Egypt، المنازل في مصر. تعالوا كده اما نشوف الدرس الاول فيها بيتكلم عن ايه. اول حاجة طبعا هنبدأ باهم الفوكاب اللي موجودة معانا في الدرس. اهم الفوكاب مهم جدا ان احنا نحفظها اول باول. ليه؟ طيب علشان طبعا كل درس بيكون فيه كلمات جديدة، فلو سبت الدرس الاولاني من غير ما تحفظ الكلمات بتاعته، لما تيجي للدرس التاني هيتراكم عليك كلمات الدرسين، وهكذا وهكذا وهكذا. فلازم كل درس نحفظ الجزء الخاص بالحفظ فيه، يكون درس بدرسه على طول ان شاء الله. يلا بينا نبدأ كده ونشوف اول كلمة مع بعض. كلمة elevator معناها مصعد او اسانسير. طبعا elevator معناها مصعد او اسانسير. closet خزانة، او اللي هو الدولاب اللي بنشيل فيه اللبس بتاعنا. closet خزانة او الدولاب اللي بنشيل فيه اللبس بتاعنا. cushion وسادة، المخدة يعني اللي بنسند عليها. cushion وسادة او مخدة. oven فرن. balcony شرفة، طبعا البلكونة اللي عندنا في البيت. balcony شرفة او بلكونة. arm chair كرسي ولكن ليه ايه؟ زي ما انتم شايفين كده ليه ذراعين من هنا ومن هنا. تلفزيون طبعا ده التلفزيون، وشاور ده الدش. دي كده اهم الكلمات في الدرس بتاعنا، لكن في بعض الكلمات الاخرى تعالوا اما نتعرف عليها. ويلكم معناها ايه؟ معناها مرحبا، ودي من اهم الكلمات اللي لازم نكون عارفينها، لان انت اول ما بتقابل حد اول حاجه هتقولها له ايه؟ مرحبا، اللي هي ويلكم. يبقى من اهم الكلمات اللي لازم نكون عارفينها في الدرس ده كلمه ويلكم. بعد كده كلمه جيفت معناها هديه. سبيس مساحه او فراغ او فضاء، يعني ليها اكتر من معنى. سبيس معناها مساحة، مكان فاضي يعني، او فراغ حتة واسعة كده ما فيهاش حاجة خالص، او فضاء الفضاء الخارجي، ده كله اسمه سبيس. بعد كده بيدروم طبعا دي حجرة النوم، اوضة النوم. فانتاستيك رائع، بصف بالكلمة ديت حاجة معينة حصلت او فعل معين ان هو رائع. مودرن حديث، مودرن حاجة حديثة، عكسها طبعا اولد الناحية التانية هي قديم. يبقى مودرن واولد عكس بعض. closer معناها اقرب، closer معناها اقرب يعني حاجة قريبة طبعا. lovely جميل. easier اسهل. apartment معناها شقة سكنية. طبعا مثلا الناس اللي بتكون عايشة في عمارة بتكون متكونة مثلا من 12 شقة، كل شقة من دول اسمها ايه؟ apartment معناها شقة سكنية. kitchen معناها مطبخ. living room حجرة المعيشة، المكان اللي بيكون فيه طبعا مثلا الكنب والتلفزيون وهكذا، الصالة يعني عندنا في مصر. traditional تقليدي، لكن طبعا في كلمة تانية للصالة، فيعني هي living room بشكل طبيعي هي حجرة المعيشة، المكان اللي بيبقى فيه القعدة يعني. traditional تقليدي. view منظر طبيعي. bathroom معناها حمام. old قديم زي ما قلنا. new جديد. طيب ايه الفرق ما بين نيو وما بين مودرن؟ دي جديد ودي حديث، ايه الفرق ما بينهم؟ يعني هما الاتنين كلمتين قريبين من بعض، لكن لو عايزين يعني نقولهم بدقة كبيرة جدا هنقول ان old عكسها نيو. old قديم ونيو جديد. اما كلمة مودرن فاكتر كلمة عكسها هي كلمة ايه؟ ancient يعني حاجة قديمة او عدى عليها الزمن جامد، زي الاهرامات مثلا كده. بعد كده mind map معناها خريطة ذهنية. دي كانت اهم الكلمات. تعالوا ما نكمل ونشوف الجزء اللي بعد كده، وده من اهم الاجزاء اللي لازم نهتم بيها. الجزء اللي احنا داخلين عليه ده برضو ليه؟ لان ده خاص بالكلمات، خاصة الجزء ده اللي هو الirregular. ده جزء مهم جدا ولازم نحفظه، لانه ملوش قاعدة ثابتة، والحاجة اللي ملهاش قاعدة ثابتة بتبقى صعبة شوية، فلازم نحفظها اول باول عشان ما تتراكمش علينا. والكلام ده هيفيدنا جدا ان شاء الله لما ندخل في الاعدادي والثانوي. وبعد كده عندنا مجموعة من الافعال
ايه الفرق ما بين الريجولار والirregular؟ الريجولار دي حاجه ليها قاعده ثابته، يعني عارف اما اشوف الفعل ده في المضارع ازاي احوله للماضي. زي مثلا كوك هحط له ed يبقى ايه في الماضي. يطبخ طبخه. لايك اخره ايه اصلا فحطيت له الدي يبقى يحب احب، وهكذا. اما الافعال اللي عندنا هنا في الصف ده دي ملهاش قاعده ثابته، دي تحفظ كما هي. فعندنا هنا cook like prefer live describe. عندنا هنا come have او has الاتنين زي بعض، ودول طبعا ده يعتبر اهم فعل موجود فيهم، بيتحول لهات طبعا في الماضي. say see get، وبرضه get من الافعال المهمه جدا. بعد كده عندنا تعبيرات مهمه important expressions and prepositions، التعبيرات المهمه وحروف الجر. common معناها ادخل او تفضل بالدخول. ده الموقف ده بيحصل امتى؟ لما حد مثلا بيخبط وانت قاعد في الاوضه فبتقول له ايه common يعني تعالى. how long ودي اداه استفهام بنسال على المده اللي الشيء ده قعدها مثلا. since I was born منذ ولدتي، ده تعبير عشان اقول منذ ولدتي since I was born من اول ما اتولدت. share نقط with مثلا share the photo with، شاركت الصورة مع مثلا my friends، يبقى بقول الحاجة اللي انا شاركتها هنا وبعد كده بقول شاركتها مع مين هنا. it's much bigger معناها اكبر بكتير. move to معناها ينتقل الى، move to the city مثلا ينتقل الى المدينة. come and see تعالى لترى، come and see تعالى لترى. what's better about يعني ما الافضل بخصوص. what's better about football ما الافضل بخصوص مثلا كرة القدم، ايه احسن حاجة في كرة القدم مثلا. really big كبير حقا. a part of معناها جزء من، a part of جزء من. what about ماذا عن، ودي برضو مهمة وبتيجي كتير جدا. as you can see كما ترى، as you can see كما ترى زي ما انت شايف يعني. to cook in معناها ليطبخ فيه. what a great view معناها يا له من منظر رائع. دي كده كانت اهم التعبيرات اللي موجودة معانا في الدرس الاول. تعالوا بعد كده نشوف المين بوينتس on listening and reading texts. هنا بيقول لنا فريدة prefers her new apartment، يعني فريدة بتفضل شقتها السكنية الجديدة بتحبها. فريدة family lived in the old apartment for 12 years، يعني اهل فريدة عاشوا في الشقة القديمة لمدة كام؟ 12 سنة. خلي بالكم من حتة فور دي عشان مهمة، خلي بالكم من دي. فريدة shares her bedroom with her sister، هل فريدة بتقعد في الأوضة لوحدها؟ لأ، هي بتشارك الغرفة بتاعتها مع مين؟ مع her sister، لسه قايلين من شوية. share نقط with معناها يشارك مثلا الغرفة مع أختها، أهو فريدة بتشارك الأوضة مع إيه؟ مع أختها. دينا likes the new apartment، دينا بتحب الشقة الجديدة. the balcony is fantastic where you can see a great view، البلكونة بتكون ايه؟ رائعة، بتخليك ايه؟ يمكنك ان انت تشوف منها منظر رائع. تعالوا اما نكمل ونشوف دلوقتي عندنا بوب كويز. هنا بيقول لنا 4 اسئلة، طبعا الاسئلة دي انا مش هجاوب عليها، انا هجاوب على اسئلة الدرس نفسها، لكن الاسئلة دي تدريب صغير كده ليكوا عشان نشوف هل ذاكرتوا الكلمات ولا لا. فانت هتوقف الفيديو دلوقتي تمام، وتحفظ الكلمات او تراجع الكلمات كده سريعا، وبعد كده تجاوب لي ال4 اسئلة دول في التعليقات، وانا هقول لك اجابتك صح ولا غلط. ذا نقط helps us to go up to the 7th floor easily، ايه الحاجة اللي بتساعدنا ان احنا نطلع للدور السابع بسهولة؟ ها. we can see a great view from our، احنا نقدر نشوف منظر جميل جدا من ايه؟ لسه قايلينها من شوية في التكست. my mom usually uses the نقط to bake cakes، ايه الحاجة اللي بنستخدمها علشان نخبز الكيكة؟ we watch TV in our، بنشوف التلفزيون فين؟ قلت لكم التلفزيون والركنة والكنبة والحاجات دي بتكون موجودة فين؟ 4 اسئلة سهلين خالص. يلا بينا نشوف بعد كده listening و reading. فهنا بيقول لنا هاي دينا welcome to my new apartment come in، اتفقنا لما حد مثلا بيخبط وعايزين نقول له اتفضل ادخل بنقول له come in. فهنا فريدة بتقول لدينا، بتقول لها اهلا بك يا فريدة في ايه؟ في شقتنا الجديدة تعالي. قالت لها thanks do you like living here، انت مبسوطة هنا؟ قالت لها I love it it's a great apartment، هي شقة ايه؟ جميلة جدا.
I like this part of town and it's much bigger than our old apartment. انا حابة الجزء ده من المدينة وكمان الشقة دي اكبر من الشقة بتاعتنا القديمة. How long did you live in your old apartment؟ انت عشت قد ايه في الشقة القديمة؟ قالت لها 12 years. ده انا عشت 12 سنة. Since I was born. من اول ما اتولدت. Then my parents had to move to a new job, so we moved to a closer apartment. يعني انا عشت فيها من ساعة ما اتولدت. بعد كده والدي ووالدتي جالهم شغل مثلا في مكان مختلف، فبقى لازم ان هم ينقلوا لشقة قريبة شوية. So what's better about this new apartment؟ ايه احسن حاجة فيه؟ خدنا طبعا what's better. what's better about لما قلت لكم what's better about football مثلا، ايه احسن حاجة بخصوص كذا. ايه احسن حاجة بخصوص الشقة الجديدة دي؟ احسن حاجة فيها ايه؟ come and see. تعالي انتي بنفسك وشوفي كده. the new kitchen is bigger. المطبخ الجديد ده كبير جدا. and the oven is more modern. وكمان الفرن اللي فيه حديث مش زي التاني كان قديم. my mom says it's much easier to cook in. امي بتقول ان هو اسهل في ايه؟ في ان احنا نخبز فيه. very nice and this is the living room. طيب هل هي ديت اوضه المعيشه؟ قالت لها yes as you can see. زي ما انت شايفه there is more space so we can have a bigger television. زي ما انت شايفه احنا عندنا مساحه اكبر. قلنا كلمه space ممكن تيجي بمعنى مساحه او فراغ، فهنا جايب معنى مساحه. طبعا في مساحه اكبر فاحنا نقدر نحط تلفزيون كبير شويه. look at these traditional cushions. بصي كمان على ايه؟ على المخدات او الوسادات الايه اللي هي التقليديه دي. they were a gift from grandma. ده كانت هديه من مين؟ من جدتي. oh yes what about the bedrooms؟ طيب بالنسبه لاوضه النوم او اوض النوم ايه الاخبار؟ قالت لها we have 3 bedrooms now. عندنا 3 اوض نوم دلوقتي. I share a room with my sister أميرة. أنا إيه؟ أنا بشارك أوضة أنا وأميرة أختي مع بعض. But our bedroom is really big. لكن الأوضة بتاعتنا كبيرة جدا زي ما انتم شايفين، فيها سريرين وفيها حاجات كتير. And we have 2 bathrooms. وكمان عندنا إيه؟ عندنا حمامين. It's lovely. The balcony is fantastic too. كمان البلكونة بتكون رائعة أيضا. What a great view. المنظر الجميل إيه ده؟ زي ما انتوا شفتوا كده ده كان الدرس الاول. درس سهل جدا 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 وبسيط. عبارة عن ايه يا شباب؟ عبارة عن ان احنا نحفظ الكلمات اللي موجودة في الدرس بس، مش اكتر من كده. بعد ما نحفظ الكلمات اللي في الدرس ونحفظ الافعال خاصة الغير منتظمة، بعد كده هنقرا النص اللي احنا شفناه مع بعض ده مرة واثنين وثلاثة. اهم حاجة عايزها منكم في النص ازاي ان انا اكون سؤال وازاي ان انا اجاوب على السؤال ده. والنص عبارة عن كده اصلا، عبارة عن سؤال واجابة. فازاي ان انا بكون السؤال وازاي ان انا ايه بجاوب عليه. زي ما انتوا شفتوا كده خلصنا الشرح. هنجاوب معاكم دلوقتي الجنرال اكسرسايز على ليسن 1، لكن في البداية هتوقف الفيديو برضو دلوقتي واسمع الكلام بقى كده معايا علشان ان شاء الله نجيب اعلى النتائج في نهاية الترم. هنوقف الفيديو دلوقتي ونراجع الدرس كده مع بعض بسرعة من الكتاب، وبعد كده هنشغل الفيديو ونحل مع بعض الاسئلة. انا دلوقتي في السؤال الاول، قبل ما احله عايزك توقف الفيديو وتحله بنفسك. بعد ما تحله بنفسك طبعا الاول انا هقول لك النص دلوقتي هتسمعه مني، وقبل ما اجاوب هتوقف الفيديو تجاوب انت بنفسك، وبعد كده تشوف الاجابات اللي انا هقولها يا ترى تاخد 4 من 4 ولا غلطت في حاجة، وهكذا في رقم 2 و3 وهكذا في بقية الاسئلة. تمام؟ عشان هنمشي على النظام ده ان شاء الله في باقي الترم. تعالوا كده اما نشوف السؤال الاول هنتعامل معاه ازاي. اولا ده listen and write true or false. السؤال ده سؤال استماع. ازاي نتعامل مع سؤال الاستماع؟ سؤال الاستماع ده من اسهل الاسئله الممكنه. ازاي يا مستر؟ السؤال ده اول حاجه هنقرا ال4 اسئله بتوعنا. ان انا اقرا ال4 اسئله ده بيخليني سابق خطوه، بمعنى ان انا دلوقتي قريت الاسئله فانا عارف انا هتسال في ايه، او عارف النص اللي انا هسمعه ده انا هدور من خلاله على انهي اجابات. فهنا بيقول لنا هانا's family moved to a new apartment in Cairo. يا ترى اهل هانا انتقلوا لشقه جديده في القاهره؟ يا ترى في القاهره ولا في غير القاهره؟ هنشوف مع بعض. The new apartment is near the pyramids. يا ترى هي قريبه من الاهرامات؟
there is only one bedroom in the new apartment. ده في ايه؟ ده في واحدة بس اوضة نوم في الابارتمنت دي. هنا shares a room with her younger sister. يا ترى هنا بتشارك غرفة النوم بتاعتها مع اختها الصغيرة. تعالوا ما نشوف الكلام ده مظبوط ولا لا. هنا بيقول لنا Hannah's family moved to a new apartment in Giza. in Giza. تمام. It's much bigger than their old apartment. The new apartment is near the pyramids. الشقة قريبة من الأهرامات. There are 3 bedrooms أو 3 big bedrooms. في 3 إيه؟ 3 أوض نوم كبيرة. هانا shares a room with her younger sister مروة. بتشارك الغرفة بتاعتها مع مين؟ مع أختها الصغيرة مروة. All the family like the new apartment. كل الأسرة بتحب الإيه؟ الشقة الجديدة. يلا جاوبوا بقى بسرعة وبعد كده شغل الفيديو. تعالوا نشوف مع بعض الإجابات هتكون إيه. طبعا أول إجابة هتكون غلط لأنها في الجيزة مش القاهرة. تاني إجابة طبعا هتكون صح لأنها فعلا قريبة من الأهرامات. الإجابة اللي بعد كده هتكون غلط لأنها مش 1 bedroom ده 3. والإجابة الأخيرة هتكون صح لأنها فعلا بتشارك الغرفة مع أختها الصغيرة. تعالوا ندخل على رقم 2 وبنفس الطريقة هنقرأ الأسئلة الأول وبعد كده نسمع النص ونقدر إن احنا نجاوب من خلاله. أول سؤال معانا بيقول we live in a small نقط. احنا عايشين في حاجة صغيرة. ايه هي؟ هنشوف مع بعض. there is one white نقط in my bedroom. في حاجة بيضة بتكون في أوضة النوم بتاعة الشخص اللي بيتكلم ده. هنشوف هي ايه. I have a wooden نقط to study on it. أنا عندي حاجة خشب بذاكر عليها. you can see an amazing view from the نقط. انت تقدر تشوف منظر جميل جدا من خلال الايه؟ هنشوف مع بعض. هنا بيقول لنا we live in a small apartment. يبقى كده كأننا عرفنا أول سؤال. but I like our apartment. it's comfortable and tidy. أنا بحب الشقة بتاعتنا دي لأنها إيه؟ لأنها مريحة ومنظمة. I have a small bedroom. أنا عندي أوضة نوم صغيرة. there is one white bed in my bedroom. there is one white bed in my bedroom. I have a wooden desk to study on it. I have a wooden desk to study on it. There is a balcony in our apartment. You can see amazing view from the balcony. يبقى هنجاوب برضو وبعد كده نشغل الفيديو نشوف الإجابات بتاعتنا. أول سؤال طبعا الإجابة هتكون a small apartment. بعد كده هتكون white bed. بعد كده wooden desk وآخر حاجة هتكون the balcony. كده عرفنا ازاي نتعامل مع سؤال listen سواء true or false او complete خلال الفترة الجاية ان شاء الله مع بعض. بعد كده السؤال الثالث بيقول read and match A with B. تعالوا ما نشوف كده. هنا بيقول لنا ايه. how long did you where do welcome to my نقط is your house this bag is a gift. خلي بالك من حاجة. how long أداة استفهام يبقى انا بدور على سؤال. where أداة استفهام بدور على سؤال. welcome to my ده جملة يبقى انا بدور على نقطة. يعني انا هنا كده بدور على ايه؟ علامة استفهام. وهنا علامة استفهام. هنا بدور على نقطة. is your house طالما بادئ بإز يبقى برضو علامة استفهام لان بادئ بايه؟ بفعل مساعد. this bag is a gift بدور على نقطة. تمام. طيب how long did you. تعالوا ما نشوف كام علامة استفهام. طبعا عندنا 3 احتمالات. تعالوا ما نشوف كده الاحتمال الاول. how long did you big or small. طبعا غلط. how long did you live. هل ينفع نحط you و الاتنين ورا بعض؟ طبعا غلط. how long did you live in Cairo. هي دي الاجابة الصحيحة يبقى 1 هتكون ايه. بعد كده خلاص احنا اخترنا دي. تمام. بعد كده where do. يا ترى big or small ولا where do you live. طبعا where do you live طالما do يبقى انا بدور على فاعل. فين الفاعل اللي هو you. بعد كده welcome to my بدور على ايه؟ على نقطة او جملة. دي تنفع ودي تنفع والاخيرة تنفع. welcome to my from my aunt طبعا لا. welcome to my a great view طبعا لا. welcome to my new apartment طبعا هي دي الاجابة الصحيحة. مرحبا بك في ايه؟ في الشقة بتاعتي الجديدة. بعد كده is your house. كده انا جاوبت ايه؟ 3 دول خلاص. خلي بالك ان انا عندي هنا 5 وعندي هنا 6 ففي واحدة هستبعدها. is your house
هل بيكون المنزل بتاعك؟ طالما بدأنا بفعل مساعد يبقى الإجابة بتاعتي يا إما يا إما لأ، يا يس يا نو. is your house، ها أنا بدور على سؤال، هل عندي أي علامة استفهام تانية؟ هي واحدة بس أهي، يبقى ديت وأنا مغمض. وتعالوا اما نشوف الجملة هتمشي ولا لأ. is your house big or small؟ هل المنزل بتاعك بيكون كبير ولا صغير؟ طبعا إيه الجملة تمشي، يبقى الإجابة صح. this bag is a gift، الشنطة دي بتكون ايه؟ هدية. يا ترى a great view ولا from my aunt؟ طبعا هدية من مين؟ من عمتي، يبقى from my aunt. وهكذا هنتعامل دايما مع سؤال التوصيل. تعالوا اما نكمل ونشوف الجزء اللي بعد كده. reorder the words to make correct sentence، عايزين نرتب الجمل اللي قدامنا دي او الكلمات اللي قدامنا دي عشان نعمل جملة صحيحة. طبعا هنبدأ بآي، تمام. عندي بعد كده with share a room my brother. طبعا انا خدت حاجه اسمها ايه؟ share with، وحاجه كنا خدنا share نقط with ونقط، صح؟ يبقى انا عندي هنا share وبعد كده بحط شيء معين، الحاجه اللي انا بشارك بيها. فاكرين لما قلنا البنت بتشارك اوضتها her room with her sister؟ تمام. يبقى هنا هقول I وبعد كده الفعل اللي معانا يبقى share. I share بشارك ايه؟ بشارك الأوضة. I share a room بشارك الأوضة ايه؟ مع with بعد كده my brother. يبقى I share a room with my brother. لو خلينا بالنا من الجزء اللي خدنا فيه التعبيرات المهمة، قلنا share نقط with نقط، share a room with my brother. بعد كده عندنا do، هنبدأ بدو. طيب بعد دو بنحط ايه؟ طبعا بنحط الفعل اللي هو you. يبقى do you، بعد you هحط ايه؟ هحط الفعل. بعد do بحط الفاعل وبعد الفاعل بحط الفعل اللي هو live. يبقى do you live، بعد كده ناقص لي in وهاوس وابيج، يبقى in a big house. يبقى do you live in a big house. بعد كده my likes new apartment the sister، يبقى my sister likes الفعل بتاعنا the new apartment، اختي بتحب ايه؟ الشقة الجديدة. بعد كده we، طبعا هشوف الفعل بقى اللي عندنا مين؟ الفعل اللي هو have، يبقى we have. احنا عندنا ايه؟ bedrooms and a kitchen 3، يبقى عندنا 3 bedrooms and a kitchen. عندنا ايه؟ او العكس we have a kitchen and 3 bedrooms، او we have 3 bedrooms and ايه؟ a kitchen. تنفع كده وتنفع كده. يبقى ده اجابة السؤال الرابع. تعالوا نشوف بعد كده السؤال الخامس. طبعا punctuate، طبعا بداية الجملة لازم يكون حرف كابيتال، يبقى دي كده غلط، هنبدأ بآي كابيتال. بعد كده prefer مفيهاش مشكلة، living مفيهاش مشكلة، in a big apartment كل ده مفيهوش مشكلة، لكن هنزود في النهاية نقطة. يبقى I prefer living in a big apartment. زي ما انتم شايفين حطينا هنا نقطة وعملنا هنا الآي كابيتال. بعد كده واي ار فريدة. فريدة ده اسم، الاسم لازم ان يكون ايه؟ حرف كابيتال، يبقى الاف هنا هتبقى كابيتال. وبعد كده طالما بنبدأ بأداة استفهام يبقى بننتهي بايه؟ بننتهي بعلامة الاستفهام. يبقى واي ار فريدة، غيرت ديت اند دينا هابي وبعد كده حطيت علامة استفهام. يبقى نخلي بالنا دايما بداية الجملة لازم أن تكون حرف كابيتال. لو عندنا اسم لازم أن يكون بدايته كابيتال، تمام. لو الجملة جملة خبرية يعني ما فيهاش صيغة سؤال في الأول يبقى بحط نقطة. لو الجملة فيها أداة استفهام بحط أداة استفهام في الآخر، تمام كده. آخر حاجة معانا إن إحنا هنكتب نص دلوقتي عن إيه؟ عن your apartment. What does your apartment look like؟ ازاي الشقة بتاعتك شكلها عامل ازاي؟ Why do you like your apartment؟ وانت ليه بتحب الشقة بتاعتك؟ وهتلاقوا الباراجراف ده مجاب عنه في نهاية الكتاب، وكمان تقدر تستخدم جمل من اللي احنا خدناها مع بعض في الجزء الخاص بالريدنج. وبكده بنكون خلصنا الدرس بتاع النهاردة. اتمنى تكونوا استفدتم منه يا رب، ويكون الشرح عجبكم. ان شاء الله هنكمل مع بعض في lesson 2 في الحلقة الجاية. ما تنسوش دايما تدعمونا باللايك والتعليق والاشتراك في القناة عشان تتابعوا كل جديد اول باول ان شاء الله. اشوفكم على خير باذن الله الحلقة الجاية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.